من أكثر الأشياء التي تضيع الوقت على أي ممنتج هي البحث عن الملحقات المناسبة، وفلهذا أتيت لكم في هذا الفيديو بأكبر وأفخم حزمة ملحقات سوف تجدها على منصة اليوتيوب. وسوف تجد في هذا الملف مؤثرات صوتية، خلفيات متحركة، خلفيات ثابتة، overlays، تكسترز، والعديد من الأشياء الأخرى. وأيضا وضعت لكم في هذا الملف شيئا مميزا لن تجده في أي ملف آخر، وهي أصوات عبارة عن أصوات طبيعية أو أصوات بشرية، وهذا ما يجعلها حلال 100%. وأيضا بدون موسيقى ولا آلات موسيقية، فسوف تضيفه على الفيديو الخاص بك وسوف تجعله ممتعا ومميزا، فهي تقوم بنفس دور الموسيقى ولكن بدون ذنوب. فماذا تنتظر؟ رابط الملف في الوصف، اذهب واكتشف ما فيه بنفسك، واضغط على زر الاشتراك واللايك في حالة أعجبك الفيديو، وهكذا سوف تكون عوضتني عن التعب الذي تعبته بطريقتك الخاصة. والسلام عليكم.